الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك يا من أقر له بالعبودية كل معبود، يا من يحمده كل محمود، يا من يطلب عنده كل مفقود، يا من يدفع إليه كل مجهود، يا من سائله غير مرجود، يا من بابه عن سؤاله غير مسدود، يا من هو غير موصوف ولا محدود، يا من عطاؤه غير ممنوع ولا مسدود، يا من هو لمن دعاه ليس ببعيد وهو نعم المقصود، يا من رجاء عبادي بحبله مشدود، يا من ليس بوالد ولا مولود، يا من شبهه ومثله غير موجود، يا من كرمه وفضله ليس بمحدود، يا من حوض بره للأنام موجود، يا من لا يوصف بقيام ولا قعود، يا من لا تجري عليه حركة ولا جمود، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا ودود يا راحم الشيخ الكبير يعقوب، يا غافر ذنب داود، يا من لا يخلف الوعد ويعفو عن الموعود، يا من رزقه وستره للعاصين ممدود، يا من هو ملجأ كل مقصي مطرود، يا من دان له جميع خلقه بالسجود، يا من ليس عن نيل وجوده أحد مصدود، يا من لا يحيف في حكمه ويحلم على الظالم العنود، ارحم عبيدا خاطئا لم يوف بالعهود، إنك فعال لما تريد يا بار يا ودود. صل على محمد خير مبعوث دعا إلى خير معبود، وعلى آله الطيبين الطاهرين أهل الكرم والجود، وافعل بنا ما أنت أهله يا أرحم الراحمين. وصل على محمد